السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية احنا بدأنا الحلقة اللي فاتت بتكوين برنامج الشات، ووصلنا لمرحلة كويسة جدا ان احنا يعني رسمنا جزء كبير من اليوزر انترفيس. ناقص ان احنا نشغل الوظائف، يعني مثلا نخلي لو حد عايز يرسل رسالة يرسل رسالة من خلال كود احنا هنكتبه، لو عايزين نستقبل الرسائل اللي بتروح للداتابيز فنكتب كود يستقبل الرسائل ديت. وفي الوقت نفسه نعمل تيست للسوفت وير بعد ما احنا خلصناه ونشوف وصل لفين. طيب البداية بقى ان احنا دلوقتي هنروح على الكود اللي احنا كنا بدأناه عشان نكمل كتابة الكود بتاعنا. كنا ناقصنا تحت زرار للسند او بوتون نقدر نرسل من خلاله يعني، فهنضيفه. احنا كنا عملنا المرة اللي فاتت زي تيبل، هنضيفه اضافي للتيبل اللي احنا بدأناه المرة اللي فاتت، وهنخلي جوه الرو دوت في 2 سيلز بالشكل دوت. والتو سيلز عايزين ان هما يكونوا واحدة من التو سيلز هيكون فيها اللي هو زي التكست بوكس اللي هيرسل من خلاله المسج او هيكتب اليوزر جواه المسج، فهيبقى input تايب بتاعه تكست، وهيكون مثلا النيم بتاعه مسج، والاي دي بتاعه تكست مسج. حسب بقى احنا هنستعمل في كود البي اتش بي النيم او الاي دي، الاتنين موجودين اهو. وعندنا برضو هيبقى فيه اللي هو الستايل عشان نحدد مثلا ما يكونش الويتس بتاعه قليل، نديله ويتس اضافي شويه عشان يكتب رساله براحته اكتر، بدل ما نضايق على اليوزر في مكان كتابة رسالة، وده مكان هيكتب فيه ممكن رسالة زيادة عن عدد الحروف العادية. فهنا ممكن نخليها مثلا 350 بكسل. نيجي بعد كده عندنا الزرار هيبقى input، بس التايب مش هيكون اللي هو تكست، هيكون التايب بوتون. مفيش مشكلة، ممكن ان احنا هنعمل له اللي هو الاي دي، يبقى مثلا submit. وفي الحقيقة الاي دي مش مهم قوي في الحالة بتاعتنا ديت، الاي دي ولا النيم مش مهم اصلا، ده بوتون. اهم حاجة ان احنا نحدد لما يحصل اون كليك على البوتون دوت هيعمل ايه، مش هنستفيد قوي بالموضوع ده. فهنيجي نقول له ان احنا عايزين اون كليك، ده هنا اون كليك ايفنت بتاع جافا سكريبت. لما يحصل الايفنت ده هننادي ميثود جافا سكريبت او فانكشن جافا سكريبت احنا لسه هنعملها، هنسميها مثلا يعني set chat underscore message، ودي بدورها هتنادي بي اتش بي، بحيث ان البي اتش بي هو اللي هيعمل تخزين لرسالة الشات جوه قاعدة بيانات داتابيز لسه هنقوم بإنشائها. والبوتون ممكن إن احنا نحدد المكتوب عليه بدل ما يبقى يعني حاجة مجهولة، ممكن نحدد هنا يبقى الفاليو مكتوب كلمة send على البوتون دي، اليوزر هيشوفها قصاده كلمة send. ستايل ممكن نحدد كمان الفونت بتاع الكلمة، فونت فاميلي إنه يكون فيدانا، وإذا لم يعثر على الفونت الفيدانا معمول له انستول في الجهاز يستعمل فونت تاني اللي هو الاير. مفيش مانع ان احنا نشوف الشكل، نعمل له اختبار. اصبح بالشكل اللي احنا شايفينه ده، لا بأس بيه. كان في حاجة عندنا مشكلة هنا في التكست بوكس اللي هو جنب النيم ليبل، في مشكلة.
غالبا المشكلة إنه الكولم لو بنتكلم على اللي هو الموجود فيه التكست بوكس، الكولم هنا 350 بكسل الويتس، فده 350 بكسل عريض جدا، فيعتبر جزء من الكولم اللي فوق اللي فيه كلمة النيم، ده الكولم، هذا الكولم مع هذا الكولم، فهنا أصبح التكست بوكس عريض جدا اللي هيتكتب فيه النيم، فأصبح خارج بره الحدود الموجودة عندنا. ففي حلين، يا إما إن إحنا نخلي الويتس بتاع الكولم مكمل قليل، أو نقلل المكان اللي هيتكتب فيه المسج. أنا هقلل المكان اللي هيتكتب فيه المسج اللي هو الويتس بتاع التكست بوكس. أوبس، في هنا كلمة تكست في التايب ستار. ممكن نخلي الويتس نكتفي ب 300 بيكسل فقط، نعمل سيف ريفريش. هنا أصبح المكان ملائم، وفعلا الكولم لما قل اللي هو اللي فيه تكست بوكس اللي هو فيه برضه النيم، أدى إن الكولم المكمل ليه الملاصق ليه أصبح إن هو الويتس بتاعه يكفي ليه مكان إن هو يطلع جوه الديف الخارجي. طبعا مش شرط يكون ده أحسن ستايل، في أكيد يعني متروك ليكوا تعملوا ستايل أحسن من كده بكتير، ولكن مش هدفنا هنا إن إحنا نشرح ك HTML وستايل على قد ما نشرح الفانكشن، الوظيفة اللي هي هنشغل من خلالها برنامج الشات نفسه. ذكرنا هنا إن إحنا هنبدأ باللي هو إزاي هيكون بينادي فانكشن جافا سكريبت اللي هي set chat message. chat message في الحقيقة هي هتنادي، يعني لما نيجي نشتغل الفانكشن هنلاقيها بتنادي حاجة موجودة أو ملف موجود PHP. فإحنا ممكن نبدأ نكود الملف PHP لإرسال الشات مسج، وبعدين نعمل الفانكشن. ده هيكون عملي اكتر، يعني احنا نعمل الملف اللي احنا هنحتاجه كبي اتش بي وننادي بعده الجافا سكريبت مسج اللي هي السيت شات مسج. فهنتجه مباشرة ان احنا هنضيف ملف جديد، هنحفظ الملف الجديد. الملف الجديد هيكون نوعه PHP. نبحث عن، لو بنستعمل السبلايم تكست، عن نوع الملفات اللي هو PHP، اللي هو عشان يبقى الاكستنشن PHP. هنسمي الملف مثلا chat underscore send underscore ajax. ajax اللي هو asynchronous JavaScript and XML، لأن احنا هننادي من جوه الكلاينت سايد، هننادي الجافا سكريبت، فده يعتبر ajax. هنيجي هنا هنبدأ نكتب الكود اللي هو المفروض يعتبر server side، ده كود PHP. طبعا ممكن هنا عشان حجم المساعدات يبقى أفضل بالنسبة لبرنامج السبلايم نعرفه إن ده PHP عشان حتى ألوان الكود والمساعدات اللي هتحصل. ريكواير فعلا بدأ يساعد أهو، ريكواير. هنا إحنا هنحتاج في أكتر من ملف إن إحنا نعمل كونكشن مع الداتابيز. طيب إحنا هنا هنعمل كونكشن مع الداتابيز، فهنريكواير once ملف خاص بالداتابيز، ملف التعامل مع الداتابيز، يعني يعمل أشياء عامة زي فتح الكونكشن والاتصال مع قاعدة البيانات من خلال اللي هو الملف هنسميه dbconnect.php. طيب هنا هنتجه نعمل ملف اللي هو dbconnect.php، new file save ملف php dbconnect.php. حفظناه وحددنا هنا إن إحنا هنشتغل syntax PHP. طيب إيه هي قصة الملف دوت؟ الملف دوت إن هو هيكونكت مع اللي هي قاعدة البيانات اللي هي PHP. طب هل إحنا عندنا قاعدة البيانات PHP اللي هنشتغل عليها؟ لا، إحنا ما عندناش في الحقيقة قاعدة البيانات PHP اللي هنشتغل عليها. فالمفروض إن إحنا الملف ده هنكتب فيه كود يتصل بقاعدة البيانات. فالأول من باب أولى إن إحنا ننشئ قاعدة البيانات. عشان ننشئ قاعدة البيانات فهنيجي هنا هنستعمل الأداة الخاصة بالموضوع دوت اللي هي PHP MyAdmin اللي بتيجي مع الوامب اللي احنا عاملينه انستول. هندخل بالPHP MyAdmin، غالبا بعد الانستول بيبقى عندنا
الادمنستريشن باسورد اللي هو روت يوزر ومالوش باسورد administration يوزر. بنخش بننشئ قاعدة بيانات. أول ما بنخش بنلاقي داتابيزز، عدد الداتابيزز الموجودة. ممكن إن إحنا ننشئ قاعدة بيانات جديدة، فهننشئ قاعدة بيانات وليكن اسم قاعدة البيانات الجديدة مثلا شات دي بي create. أنشأنا قاعدة بيانات جديدة اللي هي شات دي بي. قاعدة البيانات الجديدة اللي إحنا أنشأناها هتكون محتاجة إن يكون محتوية على جدول وحيد. الجدول الوحيد اللي احنا هنستعمله للبساطة يعني هنيجي عشان ننشئه هنقول له create table إنشاء جدول. هندي اسم الجدول الوحيد. الجدول ده هيكون جدول هنديه اسم بسيط شات مثلا. جو هيبدأ يدينا الديزاينر بتاع إنشاء الجدول في ال PHP My Admin. هنختار هنا نوع الفيلد واسم الفيلد، يعني اسم الفيلد النيم والتايب اللي هو نوع الفيلد. فهنبدأ نقول مثلا أول فيلد اللي هو الاي دي، ده رقم مسلسل اي دي من نوع ممكن انتجر، ولكن لو ان الشات فيها يعني رسائل كتير او البرنامج هيستمر مدة فممكن الانتجر يكون مش كافي، فنستعمل نوع ابسط من كده اكبر من كده اللي هو البيج انتجر. ده نوع اكبر من انواع النيوميريك بس اكبر، سعته التخزينية اكبر. اوتو انكريمنت عشان يتم ادارته تلقائيا بواسطه البي اتش بي انجن. في حاجه هنا اسمها اوتو اندرسكور اي اللي هي اوتو اندرسكور اوتو انكريمنت. اوتو انكريمنت ببساطه ان هو سيتولى الانجن بتاع الماي سيكوال اضافه الارقام الجديده اوتوماتيكيا 1 2 3 4 وهكذا. ونلقي من على عاتقنا مهمه ان احنا نضيف الارقام بنفسنا. طيب ده مسلسل لرسائل، مجرد مسلسل لرسائل الشات اللي هي هيتم تداولها بين اليوزرز. يجي بعد كده اليوزر اللي ارسل رسالة الشات اللي هو اليوزر نيم. اسم اليوزر نيم ده هيكون من نوع var وبحد اقصى اسم اليوزر لا يتجاوز 20 حرف زي ما ذكرنا قبل كده في اليوزر انترفيس. بعد كده يأتي توقيت رسالة شات ديت، الوقت الذي أرسلت فيه رسالة. الشات ديت ده من نوع ديت اند تايم بسيط. يجي بعد كده المسج الرسالة نفسها. الرسالة نفسها هتكون من نوع variable character. variable character وحد أقصى لرسالة الواحدة 500 حرف. بهذا الشكل أصبح عندنا التيبل جاهز. ممكن نضغط على save. أصبح التيبل مهيأ للعمل وفيه الكولمز اللي احنا هنحتاجها في الشغل اللي احنا هنعمله. طيب بعد ما أنشأنا الجدول نحتاج بالإضافة لإنشاء الجدول إن إحنا ننشئ على مستوى قاعدة البيانات ننشئ مستخدم يوزر عشان اليوزر دوت نعمل كونكت بيه. مش هنكونكت بروت، هنكونكت يعني مور سكيور إن إحنا هنكونكت بيوزر ممكن يكون مش بنفس صلاحيات الروت ويكون ليه باسورد في نفس الوقت. الروت حاليا ملوش باسورد، هنعمل يوزر يكون السكيورتي بتاعته أعلى. فاحنا بالنسبه لنا اليوزر اللي احنا هنعمله هنقول هنا جينا اخترنا من داتابيزز يوزر اكونتس وننشئ اد يوزر اكونت. اليوزر اكونت هيتم السؤال على ما هو اسم اليوزر فليكن مثلا طارق. باسورد طبعا ممكن الباسورد تكون كومبلكس بس احنا هننشئ باسورد بسيطه باسورد. وهنا ممكن نحدد بالظبط ايه الصلاحيات اللي عايزين اليوزر يعملها، ولكن خلينا للاستسهال ليس لأن هو ده أحسن شيء ولكن فقط للاستسهال نختار إن إحنا ننشئ صلاحيات يعني جلوبال تشيك هول. ممكن ننشئ صلاحيات تفصيلية عن كده. جو اليوزر بالفعل أنا كنت أنشأته من قبل. اليوزر اللي هو طارق هو بالفعل اليوزر طارق هو موجود بالفعل، أنا أنشأته من قبل، ولكن في حالة إنه ما كانش منشأ كنت هتضغط على إنشاء اللي هو اليوزر فهينشئ اليوزر بدون مشاكل.
بكده بنكون قاعدة البيانات جاهزة إن إحنا نشتغل عليها. هنتكلم المرة الجاية على إزاي هنكونكت على قاعدة البيانات من خلال الملف دي بي كونكت، واستنونا نكمل المرة الجاية في الجزء الثالث من إنشاء برنامج الشات. السلام عليكم.